اليوم الجمعة، يلا عشان تصحي الأولاد. يلا يابا اصحوا. أحمد يابا يلا يابا روح جيب حمص. يعني صحيت من النوم عشان أجيب حمص، هسه بصحي محمد خليه يجيب حمص. محمد شو بدك؟ امسك الصحن وانزل جيب حمص. ما إلي دخل، أبوي طلب منك. يا زلمة خاوة بدك تجيب، امسك. بديش أجيب، بدي والله ما جاية بيه. شو بدكم تتغدوا اليوم يابا؟ منسف مقلوبة من وصل من الماكدونالدز. ولك انت والله غير تموتي وفي تمك حبة برجر وصحن اندومي. طب شو رايكم نطلع اليوم؟ اليوم نروح عند دار اهلي. لا نروح عند دار اهلي. يا زلمة هذيك المرة كنا عند دار اهلنا، وانا بديش اروح عند اهلك، وانا والله ما انا ماكل. ولك خاوة بدك تاكلي، ولكم مش على الله كل جمعة مشاكل. ولك بتجاوبي بابوكي؟ يا الله ما طايلي بالدار. مواقع التواصل الاجتماعي حاليا